يا اختي الكوكوطه ماهيش غير تاع العدس والمقارون، الكوكوطه ولا اللوبيا ولا الكوكوطه تقدري ديري فيها جويجه محمرة خير من تاع برا ونقيقيه وروز يشهي. جبت la cocotte ديالي من عند خالد électroménager. هاد الكوكوطه ناردي ça fait des années وهي في راسي انه نشريها، عامين ولا ثلاثة ملي حبيتها. علاش؟ parce que يجي فيها 8 قطع، la marque ناردي italienne، ماركة حره عند خالد électroménager، تلقاوها راهو في الحاميز. En plus de ça فيها 8 قطع، يعني هذه هي اللي حتعمر لك الكوزينة ديالك. البنات اللي حابين يشرو كوكوطه en même temps مرميطه، حاجة صحية، inox تاعها تكون 18 10 كيما راكم تشوفوا لهنايا، والقاعدة تاعها بزاف ثقيلة، ماشي اللي تشيط لك الماكلة، فيها اللي تفور، فيها اللي طيبي فيها الرشته، كيما اليوم طيبت فيها الرشته جاتني يا سلام. وشوفوا الغطيوه تاعها شحال ثقيلة يا البنات، تعرفوا باللي حره، ثقيلة ثقيلة ثقيلة، يعني صح طيب لك الماكلة على قانيها. تجي فيها هنايا الساعة ديالها، يجي فيها ثلاثة أنظمة تاع الحماية، وفيها تفتحيها وتغلقيها غير بالقفلة. يجي فيها هنايا ديك الصغيرة تاعها تاع ال4 لتر، والكبيرة تاعها اللي فيها ال7 لتر، وهنايا تاع الاخرين. شوفوا كي ركبت لها les poignées ديالها، les poignées ديالها يجوا rabattables، يهبطوا لتحت باش تقدري تخزنيها à l'aise. هذيك الغطيوه تاعها تجي على القدرة الصغيره، المرميطه الصغيره، وتجي على المرميطه الكبيره، يعني كي تروحي تشري كوكوطه يولوا عندك زوج كوكوطات في واحد. يعني نهار اللي تحبي طيبي شطيطحه دجاج ولا شطيطحه لحم ديريها في الصغيره، نهار تكون عندك المرقه نتاع الشخشوخه باللحم ولا ديريها في الكبيره، يعني بلا ما تسوفري، وحده تعاودي ديري فوقها الغطا وتفوري فوقها، يعني ديري فوقها الغطيوه تاع كسكاس وتفوري فيها. كيما انا كنت تشوفوا هنا الدجاجة مور ما نقيتها وربطتها ودوزنتها وفرسيتها، جيت قليتها مليح، ومن بعد هذيك الدوزينه تاعها عاودت درت فيها الماء وغلقت عليها هنا في الكوكوطه يا البنات واحد 20 minutes حتى ل 25 minutes، يعني حتى تولي لكم طرية زبده. غلقت عليها هنايا 25 minutes ورحت نوجد الروز. كما كنتو تشوفوا هنا سهلة مهله، تجيبي هذيك ال minuterie ديالها والاخر. البنات نخلي لكم هنا النوامر تاع خالد électroménager، parce que كاين بزاف خالد électroménager، باش تروحوا تشروها من عند اللي شريتها، راهو داير فيها les promos والكميه تاعها بزاف محدوده. طيبتها لي الزبدة يا البنات، شوفوا العظم طار، ومن بعد درتها في ال air fryer هنايا تتحمر، تاخذ تحميره خفيفه. ورحت نكيل في الروز. الروز ديروا كيله نتاع الروز بزوج كيلات ما، كيما انا هنا استعملت زوج كيسان تاع الروز، نكسر عليهم، نقطع عليهم حبه كسرت عليها حبه بصل كبيره، قطعت عليها حبه بصل كبيرة وواحد 4 سنينات هكاك توم. قليت الروز تاعي مليح في الزيت والملح والفلفل الكحل، تحبوا ديروه تحبوا ما ديروهش. ومن بعد موراها قلت لكم كي تكيلوا الروز قبل ما تستعملوه، كيله روز مع زوج كيلات تاع الماء، نخلوهم كيما راكم تشوفوا هكا يتقلى الروز تاعنا مليح حتى ياخذ لنا لون اصفر شوية. ومن بعد باش تعاودي تزيدي الماء، كيما انا هنا زدت واحد النص كاس نتاع هذيك la farce اللي قعدت لي ليدام وكامل زدتو. ومن بعد مرقت، قلت لكم درت زوج كيسان تاع الروز بربعه نتاع الماء، الماء يكون بارد. ومن بعد تخلوها ترفد الغليه وتنقصوا للنار شامعه، تخلوا النار على شامعة طيب وتغلقوا عليه وتخلوه. كي تشوفوه دار تقابي تما الروز تاعكم معناتها راهو طاب، تقدروا تسربوه عادي جدا. وجاني واحد الروز يا سلام. الوصفة تاعنا تاع اليوم، قولوا لي واش رايكم في الدجاجة، est-ce que خرجت كيما تاع برا ولا خير؟ انا في البنه خرجت لي ما خير وخير.